Alors, ندوزو دابا نهضروا على les immobilisations corporelles. Corporelles, ça veut dire عندهم corps, عندهم جسد متجسد. Ça veut dire أننا ممكن أننا نلمسوه. C'est clair, ممكن أننا نقيسوه. Comme, alors واضحة هنا. Alors, la différence ما بين les immobilisations incorporelles et corporelles. Les immobilisations incorporelles, ce sont des immobilisations immatérielles intouchables. Mais les immobilisations corporelles, ce sont des immobilisations touchables, matérielles, physiques, tangibles. C'est clair, هادو كلهم كلمات. مي تنقول العكس نبقى نقول تنزيد داك اي ان intangible, intouchable. هذا بالنسبه للانكوربوريل. C'est bien. اذا هنا ce sont des éléments matériels. Ça veut dire quoi matériel? Ça veut dire qu'on peut toucher. Hein? Ça veut dire physique. Comme par exemple les terrains. عقلوا les terrains. الأراضي تنعرفهم. Les constructions البنايات كما كان الشكل ديال البنايه. C'est bien. دار عماره فيلا appartement هادو كلهم تيدخلوا في le cadre ديال les constructions. Alors installation technique matériel et outillage. Installation technique matériel et outillage. هادو les installations techniques الله يرضي عليكم. نفرق ما بين matériel outillage و les installations techniques. Alors les installations techniques هما les installations اللي تنقوموا بهم في وسط يعني l'entreprise ديالنا. مثلا نعطيكم اكزومبل سهل. فاش تمشيو مثلا باش نعطيكم اكزومبل اللي غيجيكم بسيط. مثلا سوبر مارشي. تري بيان سوبر مارشي. مي تمشيو حتى الا كنتو ما تنتبهوش ليها من بعد ما نقول هاد الهضره الا مشيتو انتبهوا. مي تمشي لي سوبر مارشي مي تتهز عينيك الفوق. شنو تيبان لك؟ تيبدا يبان لك واحد الحديدات غاديين وسطهم الخيوطه. ساكلا الخيوط. الوغ هنا هادوك تيتسموا دي انستالاسيون تكنيك. الخيوطه ديال اش هادوك؟ دايز فيهم الخيوطه ديال الضو، دايز فيهم بيان سور الخيوطه ديال لي كليم و لانستالاسيون ديال لي كليماتيزور، دايز فيهم يعني الخيوطه ديال الريزو ديال الانترنت وديال ساكلا. اذا تما هادوك لي ها لاحظوا شنو تنقول دي انستالاسيون اللي هما تكنيك. الوغ هادوك تيتسموا دي انستالاسيون تكنيك. علاش هادوك ما تيكلفوش الفلوس؟ تيكلفوا الفلوس. واش توشاب ولا ماشي توشاب؟ يمكننا ان نقيسوهم. الوغ هادو اللي تيتسموا دي انستالاسيون تكنيك. سي بيان. بحال مثلا ملي تنبغيو نبنيو الدار، تبغي تبني الدار الضو واخا حنا ما تيبانش الا كانت الدار مبنيه ما تيبانلكش بالعين، بان راه دايزين الخيوطه والتيوات وسط الحيوطه. هادوك تيتسموا دي انستالاسيون تكنيك. بيان. الوغ كوا انكور ماتيريال اي اوتياج. الماتيريال هما لي زوتي اللي تنخدموا بهم في الشركه. سي كلير. الوغ ماتيريال اي اوتياج. مثلا نعطيكم ان اكزومبل. بالنسبه لينا مثلا اونتربريز ديال البني اللي تتبني غتكون تستخدم الكاميوات. سي كلير. غتكون مثلا الكاميوات ماشي مشكل نقولوا راه ماتيريال دو ترونسبور. الوغ تخدم باش بالجرافات، تعرفوا ديك الجرافات. سي كلير. بالجرافات باش تيحفروا او ميم طون تخدم بالبالا والفاس. باش نعطيكم اكزومبل. الوغ مثلا دوك الجرافات باش تخدم سي كلير. الوغ بالنسبه لينا هادوك شنو هما؟ هادوك سي دو ماتيريال تيكون كبير هذا ماتيريال. لوتياج هما داك لي زوتي الصغار اللي تنخدموا بهم بحال مثلا البالا والفاس. هذا تيتسمى اوتياج. يعني كل دومين وفيه الماتيريال ولوتياج ديالو تيختلف على دومين واحد اخر. سي بيان. الوغ هنا سي ماتيريال اي اوتياج. بيان. نمشيو لحاجه اخرى. مثلا نمشيو عند حلاق. مثلا اونتربريز ديال الحلاقه. اونتربريز ديال الحلاقه غيشري كرسي. الكرسي فين غيجلس الانسان. الوغ بالنسبه لينا هذاك سي ماتيريال. لاحظوا ما يكونش موبيلي باش نفرقوا، لان هذاك ماتيريال ديال الخدمه تنخدموا به. داك الكرسي ماشي حاطينه اتات، لا راه ماشي اتات. هذاك سي دو ماتيريال راه تنخدموا به. اذا من غيجي الكليان غيجلس عليه. اذا هنا بالنسبه لينا داك الكرسي راه ماتيريال. او بالنسبه لينا المقاس والمشطه ولا شنو هذوك؟ هادوك بالنسبه لينا سو سون دي زوتي دو ترافاي. الوغ هكذا تنفرق ما بين الماتيريال اي اوتياج. اون جينيرال الماتيريال اوتياج هما لي زوتي اللي تنخدموا بهم في الشركه. بيان. الوغ ماتيريال دو ترونسبور هذا واضح. اي حاجه تنستعملوها بور لو ترونسبور تنسجلوها في لو كونت اللي هو ماتيريال دو ترونسبور. يكون رموك، يكون كاميون، يكون كاميونات، يكون فواتور. الوغ كاع الاشياء اللي تنستعملوها بور لو ترونسبور تندخلوها في لو كونت ديال ماتيريال دو ترونسبور. الوغ موبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. الوغ هادو بيان سور دي زيليمون اللي ديجا شرحناهم. الموبيليي هو الاتات. سي كلير. الموبيلي هو الاتات. سي كلير. الوغ الماتيريال هما لي زوتي اللي تنخدموا بهم في البيرو. لاحظوا تنقولوا ماتيريال دو تنقولوا ماتيريال دو بيرو. سا فو دير الماتيريال اللي تنخدموا به في البيرو. سي بيان. الوغ مثلا نقول لكم امبريمونت.
باردون ماشي امبريمونت غندخل في ماتيريال انفورماتيك. سي بيان. الوغ هنا غنهضروا على ايش؟ غنهضروا نجي هنا باش نهضروا بلي ديتاي لان ما بينش لينا لي ديتاي. اذا الا مشينا للكونت ديال لي زيمويزاسيون اللي هما كومبوريل، لاحظوا عندنا لي تيران، لي كونستركسيون، لي انستالاسيون تكنيك ماتيريال تي هضرت عليهم، ماتيريال دو ترونسبور. الوغ موبيلي، ماتيريال دو بيرو، اميناجمون ديفير. الوغ هنا غنهضر على الموبيلي دو بيرو. الموبيلي دو بيرو هو الاتات. الوغ الاتات شنو فيه؟ فيه الزرابي، فيه البيرو، مثلا البيرو اللي غنجلسوا عليه، فيه الشيز الكرسي، سي كلار، فيه السجادات مثلا. الوغ الا درتي شي بيبيوتيك تما، الوغ هذا الموبيلي الاتات. وعندنا بيان سور الماتيريال دو بيرو. الوغ ماتيريال دو بيرو مثلا، الماتيريال دو بيرو غنهضر على فوتوكوبيوز، باردون باش نقول امبريمونت، فوتوكوبيوز قلت امبريمونت قبيلات. الوغ لان السميه مشات ليا. الوغ بالنسبه لي مثلا فوتوكوبيوز غنخدموا بها في البيرو. فين غندخلوها؟ مع الاتات؟ لا هي ماشي اتات. الوغ بالنسبه لينا شنو غتكون ماتيريال دو بيرو، سي ماتيريال دو بيرو. الوغ مثلا ديك لا ماشين اللي تتقطع الاوراق، اللي تنعرفوا في لونتربريز تيكونوا دي بابي اللي هما كونفيدونسيال سريين ما خصوش يتعرفوا. اذا هنا باش نقطعوا في بلاصه ما بقى نقطعوا بلي تنشريو واحد الماتيريال. انا شنو قلت؟ ماتيريال. الوغ واحد الماتيريال اللي هي تتقطع لنا الوراق، ماشين. الوغ داك الماشين اللي تنقطعوا بها الوراق فين غتدخل؟ الوغ بالنسبه لينا هنا سي ماتيريال دو بيرو، سي كلار. بيان. الوغ ماتيريال دو بيرو. ماتيريال انفورماتيك. الوغ الماتيريال انفورماتيك الله يرضي عليكم هو شنو هو لورديناتور بي سي و لونسومبل دي بيريفيريك ديالو. شنو هما لي بيريفيريك؟ اي حاجه عندها علاقه تتلصق مع البي سي تركبوها مع البي سي. اذا هنا بحال الكلافيك، بحال السوريك، بحال لامبريمونط. الوغ هادو كاملين بيان سور تيدخلوا في لو كونت اللي هو ماتيريال انفورماتيك. اذا هنا ماتيريال انفورماتيك سي لورديناتور اي سي بيريفيريك. كاع لي بيريفيريك ديالاش؟ ديال لورديناتور تيدخلوا في لو كونت اللي هو ماتيريال انفورماتيك. سي بيان. الوغ هنا هاد لو كونت اللي هو اجونسمون انستالاسيون اي اميناجمون ديفير، عقلوا لهاد الكونت هذا. الوغ هنا اجونسمون انستالاسيون اي اميناجمون. مثلا واحد باغي يدير محل، شرا محل ولا مثلا غير كاري. هنا نهضروا لان غنزيد نشرح كاري واحد المحل كريتو. اذا داك المحل ماشي ديالي، ساكلا غير كاري ماشي ديالي. مثلا غندير فيه البورطابلات. الوغ باش انني نحط فيه محل ديال البورطابلات تلاحظوا تيكونوا مساطر محطوطين باش نعلقوا فيهم لي بوشات وداكشي باش لو كليون ملي تدخل تيبانوا ليه. اذا غندير ديك المسيطرات غنقادهم. او بيان غندير واحد بيان سور الفيترينا اللي غنحط فيها البورطابلات باش يكونوا بالضواء ويكونوا مزوقين. واحد الفيترين اللي غتكون قدامي باش يجي الكليان تيحط عليه يديه وتيبقى يتذاكر معايا، ومثلا يقول لي بغيت هذا ولا تتكون بزاج باش يكون واضح لي برودوي بالنسبه للكليان. الوغ هاد التغييرات، هاد لي زانستالاسيون مثلا غندير انستالي بولات مزيانين وغنقاد. الوغ هنا هاد التغيير اللي تندخلوا نديروا في المحل بالنسبه لينا تندخلوا في هاد الكونت اللي هو انستالاسيون. يعني هاد لي زانستالاسيون اللي تنديرهم لي زاميناجمون التغييرات اللي تنديرها في هاد المحل. داك المونطون اللي غنخسروا على وديت هاد لي زانستالاسيون لي زاميناجمون اللي تنديرهم تنسجلهم في هاد الكونت اللي هو 2 3 5 6 اجونسمون انستالاسيون اي اميناجمون ديفير. ولكن هاد الكونت لاحظوا قلنا هذا بور لي بيان نابارتونون با ا لونتربريز. بحال قلت لكم المحل اللي انايا كاريه، لان هذا المحل انا كاريه بالنسبه ليا ماشي ديالي. اذا هنا الا كنتي غدير لي زانستالاسيون دي زاميناجمون تغييرات وتحسينات على واحد المحل اللي هو ماشي ديالك، دوك الفلوس اللي تتخسرها تتسجلها في هذا الكونت اللي هو 2 3 5 6. علاش؟ لان داك المحل ماشي ديالك. سي بيان. وتقول لي استاذ ولا كان المحل ديالي، يعني تنمتلكو داك المحل ديالنا. الا كان المحل ديالك هنا تيتبدل الكونت، تنجيو تنسجلهم في هذا لو كونت هذا اللي هو 2 3 2 7 agencement et aménagement des constructions. Agencement et aménagement des constructions. Est-ce que c'est ça clair? Alors هنا الا كان المحل ديالي وغندير عليه تغييرات وتحسينات، ديك الفلوس اللي تنخسرها في ديك التغييرات والتحسينات اللي تندير تندخلها في هذا الكونت اللي هو اجونسمون اي اميناجمون دي كونستركسيون اللي هو 2 3 2 7 الا كان المحل ديالي. الا كان ماشي ديالي في ديك الحاله ما خصنيش ندخلها انا، الا دخلتها انا غلط. اذا تندخلها في هذا الكونت اللي هو اجونسمون انستالاسيون اي اميناجمون ديفير. الوغ بور لي بيان نابارتونون با ا لونتربريز اللي ماشي ديالنا. اسكو سي سا كلير؟ بيان. الوغ هنا غندوزو نرجع للكور. هضرنا بما فيه الكفايه على
هاد لو كونت اللي هو موبيلي، هاد الروبريك اللي هي موبيلي باردون بوست، باردون سي هاد البوست هذا اللي هو موبيلي ماتيريال دي بيرو اي اميناجمون ديفير. بيان بوست. الوغ هنا غندوزو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. هاد البوست هذا اللي هو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل فوقاش غنستعملوه؟ الوغ لاحظوا معايا هنا هاد الكونت غنستعملوه فوقاش؟ غنستعملوه من غيكون عندنا دي زيموبيليزاسيون اللي ما غنقدروش نحطوهم مع هادو. سا فو دير ايموبيليزاسيون اللي هي ما هي تيغان. شو معنى ايموبيليزاسيون؟ ايموبيليزاسيون يعني اللي غتجلس عندنا مده طويله، ولكن ما هي تيغان، ما هي كونستركسيون، ما داخله لا في لي انستالاسيون تكنيك لا ماتيريال اوتياج، ما داخلاش في الماتيريال دو ترونسبور، وما داخلاش في الموبيلي والماتيريال دو بيرو والاميناجمون ديفير، ما داخله في حتى حاجه من هادو. كلام؟ يعني بالنسبه ليا راه ايموبيليزاسيون لان علاش غتجلس عندنا مده طويله، ولكن ما داخله حتى في واحد من هادو. اذا في هذه الحاله تندخلها فاش؟ تندخلها في اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. تقول لي استاذ ما فهمناش مزيان، عطينا اكزومبل. نعطيكم اكزومبل. مثلا اون انتربريز غتشري دي شيان دو غارد، دي شيان دو غارد، كلاب ديال الحراسه. الوغ بالنسبه لنا هاد الكلاب ديال الحراسه شحال غيجلسوا عندنا؟ ما غنمشيوش اكسبسيون غيموت، ما تنهضروش على هادي غيموت ولا هذيك حاجه اخرى، هذه اكسبسيون. حنا ما تنهضروش على لي زيكسبسيون نهائيا. بحال في لي زيموبيليزاسيون غتقول لي استاذ ولا شرينا طوموبيل وبعناها، ما يعني داز غير 6 شهور وبعناها، غنقول لك اولدي هذه اكسبسيون، لان حنا فاش شريناها ما كناش ناويين نبيعوها. ولا خسرات مثلا، شرينا ماشين وخسرات، اذا هنا ماشين تدخل في الكونت اللي هو ماتيريال اي اوتياج ايموبيليزاسيون، دازت غير 6 شهور وخسرات، هذه اكسبسيون. ما تنهضروش حنا على لي زيكسيبسيون، تنهضروا على النورمال. من غنشري فواتور غتجلس عندي مده طويله، من غنشري ماشين غتجلس عندي مده طويله، ولا طرات شي حاجه اللي هي غير اعتياديه اكسبسيونيل، هذيك حاله خاصه تنطريطوها حتى هي بحاله خاصه. سي بيان. اذا هنا مثلا نرجع ليكزومبل اللي هضرت عليه، شرينا دي شيان دو غارد. الوغ في هذه الحاله الا شرينا دي شيان دو غارد، هاد لي شيان فين غنحطوهم؟ في هنا كونت واش تيغان، واش كونستركسيون، واش انستالاسيون ماتيريال اوتياج، واش ماتيريال دو ترونسبور، واش موبيلي؟ نو، ما يمكن لك تدخلها حتى في كونت. واش ايموبيليزاسيون؟ وي، لان غيجلسوا عندنا مده فوق العام. الوغ تنعرفوا بان لي شيان عندهم 9 سنين 10 سنين، كاين اللي تيعيش حتى 13 عام. بيان، اذا بالنسبه لنا حنا غيفوت لنا بعد داك العام في النورمال. اذا هنا ولكن ما غنقدر ندخلو حتى في واحد من هادو. اذا هنا بالنسبه لنا تندخلوهم في لو كونت اللي هو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل، اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. هذا كما قلت هذا سي ان اكزومبل. بيان، مثلا اونتربريز مثلا تيشريو داك النخل، عرفتوه النخل تيديروا قدام الشركات باش انه تيبان كوم. الوغ هذا النخل هذا فين غندخلوه؟ شحال تجلس ديك النخله؟ شحال تعيش؟ تعيش مده طويله بطبيعه الحال، ولكن في ان كونت غادي نحطوهم. سي بيان، اذا تنحطوهم في هذا الكونت اللي هو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. فهمتوا؟ اذا بالنسبه لنا هنا هاد الكونت اللي هو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل تنحطوا فيهم لي بيان اللي هما تيجلسوا عندنا واحد المده طويله، ولكن ما عندهمش ان كونت خاص بهم في هادو، تندخلوا في هاد الكونت اللي هو اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. Alors on passe maintenant pour les immobilisations corporelles en cours. En cours. رجعوا. Alors بالنسبه لنا هنا هاد الكونت اللي هو immobilisation corporelle en cours، عقلوا عليه مزيان. فيه شنو؟ فيه les immobilisations corporelles en cours dans les terrains ou les constructions، immobilisation corporelle en cours des installations techniques matérielles et outillage، immobilisation corporelle en cours شنو هي en cours؟ يعني فيه طور en cours de matériel de transport، immobilisation corporelle en cours de mobilier matériel de bureau aménagement divers. Bien, alors شنو تنهضروا على en cours؟ en cours ça veut dire باننا هاد لي زيموبيليزاسيون راهم حنا خديناهم وما خديناهمش، خديناهم وما خديناهمش. صافي ديكو خديناهم وما خديناهمش. مثلا بدينا فيهم ولكن مازال ما كملناهمش. مثلا عندنا واحد البنايه مثلا باغيين نبنيو واحد البلاصه فين غنبقى نستوكيو السلعه ديالنا، بدينا تنبنيو جا الاخر ديال العام، وصل الاخر ديال العام خصني نديكلاري، يعني نديكلاري كاع داكشي اللي تنمتلكوه. الوغ بالنسبه لي هاد البنايه اللي بديت فيها بديتها يعني تنبني فيها وما ساليتهاش غندخلها في الاملاك ديالي ولا لا؟ طبيعي الحال خصها تدخل، طبيعي الحال. لان علاش؟ لانك خسرتي فيها فلوس،
صافي خسرتي فيها الفلوس. اذا داك الفلوس اللي خسرتها خصني نجوستيفيها فين مشات في ديك البنايه، ولكن مازال ماشي مثلا مازال ما كملاش، ما ولاتش بالنسبه لينا باتيمون باش نسجلها في باتيمون، لان مازال مثلا غير الحديد مازال حتى حاجه ما كامله. سي بيان يعني مبني كاين الطوب وداك الشيء، ولكن راه ما كاملاش. اذا ما نقدرش ندخلها في باتيمون لان مازال ما تفيناتش، وما نقدرش ما نديكلاريهاش لان راه خاسر فيها الفلوس. اذا هنا بالنسبه لي شنو تنقول بالنسبه لي تنسجل المونطون اللي خسرت، داكشي اللي خسرته في ديك الحاله عليها، ماشي المونطون كامل بشحال تقام، لا على الحاله اللي هي عليها. صح كلار. اذا بالنسبه لي في هذه الحاله غنسجلها في هذا الكونت هذا اللي هو ايموبيليزاسيون كوربوريل اون كور دي تيران اي كونستركسيون، والمونطون اللي غادي نسجلها به هو داك المونطون اللي خسرت عليها، يعني في المرحله اللي وصلت ليها. سي بيان. وهذا يعني تنابليكيو على لونسومبل ديال هاد لي كونت اللي شفناهم اللي تيتسموا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اون كور، يعني بديناهم ولكن مازال ما ساليناش. بيان. الوغ هنا او بيان مثلا مشيت شريت اون فواتور، عطيت خلصت واحد المونطون تاكلار، واخا هذا ندخلوه في اوتر كونت ومازال ما كملتش الفلوس. اذا هنا حتى هي تتسمى اون كور. مي هنا الله يرضي عليكم ديك لافونس اللي تنحطها تنسجلوها في هذا لو كونت هذا. عقلوا لي اي افونس ولا اكونت خلصتو على شي ايموبيليزاسيون تنسجل ديك لافونس ولا لاكونت اللي خلص تنسجلو في هذا لو كونت هذا اللي هو افونس اي اكونت فيرسي سور كوموند ديموبيليزاسيون كوربوريل. افونس اي اكونت فيرسي سور كوموند ديموبيليزاسيون كوربوريل. عقلوا مزيان، اي افونس ولا اكونت خلصتها على وديت شي ايموبيليزاسيون تنسجلوها في الكونت اللي هو افونس اي اكونت فيرسي sur commande d'immobilisation corporelle.